السلام عليكم الاخوات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ اخوات، هاني جيت بغيت نقدم معكم واحد الروتين ديال اليوم عاوتاني اللي من داكشي الرفيع. اولا غنبدا لكم بهاد التحلية. التحلية انا غادي نحط portable وندوقها معكم اللي كتجي البنات. اصلا بعدا البنات راه مشاركة معكم في الفيديو ديال العام، شي عامين هادي ولا ما عرفت، عامين يمكن ولا العام فايت، يعني معتمدة عندي زوينة. وكاين الفيديو اللي تحت هبطت مع القناة، وانا عاودت لكم دابا هنا في ضمن هذا الروتين انا عاودت لكم التحلية. بلاتي ندوق معكم وتشوفوا كي كيجي البنات. ها انتم الاخوات، انا غنبدا معكم، انا غنهزو، ها شوف كي تيجي بحال ديال الزنقة تماما تماما. الاخوات على فكرة هذه الطريقة كيفاش تديري ليه، الا بغيت تحلية، يعني انا درت شوية في الماء السخون وحشوي وتقبتو بواحد البرة باش دغيا تيهبط ليا هكا. هذه غير الهبطه ديالو، شوفوا كيف جا. ها انت اختي، هذا ماشي flan ديال الزنقة؟ ها انت يلا اختي بلاتي ندوقها معاك. انا تنديرو ديما، نتوما خاصكم ديروها تذوقوه الصراحة. بسم الله. ما نهضرش، جربوه جربوه، ياك غير نص لتر د الحليب وديك البيضة، ايوا جربوه. ودابا الاخوات اول حاجة غادي ندير الكراميل. الكراميل البنات انا شريت هذا شريته، اللي بغى يديرو في الدار يديرو، انا زربانه ما مساليش نديرو، مشيت شريته وتيهنيني الصراحة. ماشي كل مرة نبغى ندير الكراميل هادو، هما ندير لهم الكراميل كاملين ونتلاقى معاكم. انا البنات درت لهم الكراميل، ها هو كي قلت لكم. هذه كدير 25 درهم، ما عرفتش واش قلتها في اللقطة الاولى، 25 درهم صراحة. كتهنيك كتحطيها في الثلاجة كتهنيك. دابا راه جبتها من الثلاجة، ها هو غادي نحطوه هنا على ما يتطلق. درتو في هادو، ها هو. ايوا دابا غادي ندوز معكم للمرحلة الثانية. المرحلة الثانية لاله، ها انت بيضة غادي تشد بيضة، غديري لها هكذا مزيان. سنيده يا لاله، سنيده غادي ديري 2 معالق، نقصي المهم. ها هي بحال انا ما عمرتهم بزاف، عادي صافي، حيت نديرو التحلية كل ليلة ما كاينلاش بقى الواحد يكثر في الحلاوة. على البنات على فكرة هذه راه قلتها لكم في هذاك في الاول، هذه راه درتها العام فايت، لا ماشي العام فايت، عامين هذه. والصراحة كنت درتها زعما شاركتها معكم في اليوتيوب، الصراحة كتجي واعرة البنات، واعرة. غنضرب هذيك البيضة وهذيك السنيده، وانا اللي خدامه تندوي معكم شوية، درتو شوية. ايوا يا لاله، وغادي نجيب هاد ال flan، ها هما دغيا حطيتهم هنا. هاد ال flan هو هذا flan ديال ال vanille، ها هو. انا تنحلهم من الاول باش ما نشدكمش معايا. انا حليتهم 2 flan ديال ال vanille، قلت لك وشاركتها معكم، لا هبطتوا التعاليق الفيديوهات لتحت غادي تلقاوها، شاركتها معكم في الفيديو. ايوا زعما ما طلعش بزاف داك الفيديو، بزاف بزاف، كنت باقا ما مشهوراش. دابا زعما راه تشارك. انا درت دابا شوية الحليب، راك تشوفوا زعما انا تنبقى هضر. درت شوية الحليب من هاد نص لتر، عندي نص لتر د الحليب درت فيه شوية وضربته مع ديك البيضة مع دوك 2 سنيدات. دابا هذه هي الطريقة ديال ال flan ديما فاش تبغيو ديروه تتكبوه شوية تتضربوا. دابا غادي نزيد لكم هاد نص لتر كامل، نص لتر صافي. هادشي اللي كاين البنات في المقادير لا غير، صافي. غادي نمشي دابا غنديهم فوق النار مع التحريك المستمر، صافي، وغنرجع لعندكم. صافي شتي الوصفة شحال سهلة، غير اختي ديري التحلية. صافي الاخوات بقيت على هاد التحلية هكا، ها هي تتبقاو تحركوا التحريك المستمر البنات، تنأكد عليه التحريك المستمر. وغير تتجيب الغليه شوية، 2 غليات كاع شوية تطفي. ها انتم سمعوا، غير ما بغيتش لكم معايا حتى البوط، تتجيب الغليه واحد شوية كطفي. ها شوف كي داير، تجيبها شوية تعاودها صافي طفي. صافي دابا غادي نكبها في الكؤوس. صافي هادشي اللي كاين في التحلية، اسهل ما يكون. ها هي عرفتي البنات، هادي راه هاد التحلية هي دفكنا حنا كاع. هاد التحلية غادي تنسيكم في التحلية، الصراحة ما غاديش تنسيكم، حيت دوك التحليات اللي درت الاولين والله تا زوينات، يعني الواحد ينوع. حتى دوك التحليات بالضبط. واحد التحلية ما عرفتش رميتها ولا مازال ديال الكركاع اللي درت معاكم هنا، ما كفانيش هذا، غنجيب هذا الكاس وغنديرو بلا هذاك، بلا كراميل. ديك التحلية اللي درت معاكم ديال الكركاع، ديك التحليه. المهم كلهم زوينات، جربوا رجعوا للتحليات اللي بغيت تستافدوا. يلا سالينا هذه، غندوزو دابا لواحد الوصفة اخرى. ما كملت لكمش الهضرة، صافي. دابا ها حنا غادي نخليها حتى تبرد هنا كالعاده، ما كندخلوهاش للثلاجه، تنخليوها حتى تاخذ حرارة المطبخ وغندخلوها للثلاجه وغادي نتلاقى معكم. وكانوا الاخوات، هذا هو ال flan ديالي، ها هو هذا اللي درتو، كاع ما درت ليه الكراميل، وهذا هاني باديه فيه. المهم عاد جيت نصور معكم. ايوا البنات، ما جربتوش هذا، ما جربتو والو والله. لا صراحة كاع هاد التحليات، ماشي غنقول لكم هاد التحليات كلهم اللي كنجيب لكم، صراحة الله يعطيني الصحه، تحلية تتنسي في الاخرى. الكفتة عندي هنا الكفتة، الطويجين ديال الكفتة، فيه عندي نص كيلو ديال الكفتة، نص كيلو ديال الكفتة ديال البقري. عندي هنا البصله غادي نديرها، غنزيد لها واحد شوية الاخرى، هذه الحريف، ولكن غنزيد واحد شوية من واحد نص وحده اخرى غنزيدو. وغادي ندير هنا البنات هذا توابل كفته اللحم، ها هي هادو شريتهم في اول رمضان. كاينه ديال الدجاج كي قلت لكم، كاينه ديال الحوت، كاينه ديال تدير 400 الوحدة، 400 ولا 300 الوحدة. ها هو غندير شوية من هذا، من هاد التوابل ديال الكفتة، كتعطيها واحد المذاق يا سلام. غادي نديرو يا لاله زيت العود، ها هي واحد المعلقة حتى شوية كاع، معلقه وجوج، ماشي جوج، غير معلقه وشوية. غادي نديرو يا لاله الملحة، ها هي. غادي نديرو يا لاله شوية ديال الخرقوم، شوية كيك شوية كيك شوية كيك. غادي نديرو يا لاله هاد التوابل المخلطه اللي تنقولها في كل فيديو، الخرقوم مطحون بلدي وسكينجبير والبزار والتحميره، وال quantité الكبيرة هي الخرقوم، تبعها ال quantité الاخرى سكينجبير، وغادا وتتهبطي تتلقاي التحميره والبزار فيهم معلقه معلقه. ها هي غندير منها هادي مزيان حتى لهنا مزيان. غادي نديرو يا لاله القزبر، البنات تجيبوا القزبر والكمون. زيد هاد شوية البصله اللي قلت لكم قبيلة. عرفتوا البنات دابا انا تندير لكم ثلاثة الوصفات في هذا الفيديو، ال flan داك واحد التحلية وواحد الوصفة ديال الروز وهذه، وباش تمونطي هاد ثلاثة الفيديوهات تلقايهم مخربقين، باش تجمعيهم كل فيديو باش يكون بالترتيب نتوما، باش تلقاو نتوما الوصفة مثلا ديال الطاجين كاملة مرتبه، وتلقاو الوصفة ديال ال flan متابعه، وتلقاو هذا راه في المونتاج وحق الله تعالى. ولكن راه اللي كنقول لكم غير ديروا like للفيديو، غير ديروا like للفيديو وشجعونا باش الفيديو يطلع صافي. الله يزيدكم. ودابا الاخوات الكفتة ديالي بعد ما زدت لها القزبر ودرتها وجمعتها، المهم قاديتها كورتها مزيان، ها هي كاملة. شديت واحد شوية القزبر هنا، واحد شوية ماشي القزبر ودي، شوية البصله غير شوية ماشي بزاف، ها هو نكحز لكم باش تبان لكم. المهم الكفتة ها هي صوبناها، ها هي الكفتة تصاوبات، ها البصله غير شوية حيت راه درت فيها، وها واحد شوية الكمون كما قلت لكم انا هاك تندير الكمون كنديرو جديد هكذاك مزيان، تعطيها واحد البنه واحد المذاق يا سلام. عندي هنا واحد الزلافه ديال المطيشه مطحونه، ها هي، وغادي نزيد معلقه ديال الزيت الرومية، ها هي معلقه وكثر، وغادي ندير معلقه ديال زيت العود، هي. المهم طاجين غيجي هو هذاك ناضي. غادي نديرو يا لاله هاد الخلطة ديالي المعتمدة. المهم اللي متبعتني راه غيعرفوا الخلطة المعتمدة عندي شنو هي كنقصد بها. يا لاله غادي نديرو شوية الملحة، وغادي نديرو يا لاله هاد الجلبانه عندي من ال congélateur. والله يا البنات الا الحاجة كتنفع عندك موجودة كتنفع. صافي دابا درت كلشي، غادي نرد هادشي تا يتشحر مزيان ونزيد ليه الكفتة، وملي غادي طيب ديك الكفتة غنفكس عليها البيض. صافي نخليها حتى طيب دابا هاد البصله هادشي يطيب هادشي مزيان، ونزيد ليه الكفتة ويطيب مزيان ونفكس عليه البيض. غتشوفوا معايا الاخوات حتى هاد الطبيصله ديال الروز هما غنوجدهم معاكم. راه غير صورت لكم دابا الفيديو متاخر، المهم راه دخلوا معايا الطريقة ديالو. كيجي البنات خطير، ما غاديش نزيد نشكر لكم اكثر من هكا، غادي تذوقوا ديروه وجربوه وعاد اجيو هضروا معايا. دابا هاد الوصفة اش كتحتاج؟ واخا راه هادشي انا كما قلت لكم راه وريت لكم راه قليل، وانما نتوما ديروا ال quantité كثيرة. انا دابا هادشي هو اللي لقيت عندي، الروز قليل ها هو درت غير هادي، والدجاج حتى هو جبت غير هاد شوية الصدر ديال الدجاج كنت دايرة حتى جبد منه القطبان بقى فيه هاد شوي. ديروا ال quantité دوبلوها مزيان وتبرعوا ليا مع راسكم. عندي هنا هاد الدجاج كنت انا مشرملاه بالشرموله ديالو وحاطاه في ال congélateur. كنديروا القطبان. انا غنعاود معكم، درت ليه غير شوية الشرموله، وهاد الشرموله هي المعتمدة عندي، هادي راه ديما تبعوا الفيديوهات ديالي، راه ديما تنشاركها معكم. غنهز منها واحد المعلقة وغادي ندير واحد المعلقة زيت الرومية. هذيك الشرموله البنات اللي دابا دوزتها بالزربه فيها التحميره، فيها سكينجبير وفيها الخرقوم وفيها التحميره وفيها البزار، ولكن السكينجبير هو اللي كثير. انا غادي نديرها، غادي ندير هذه البنات تنشريهم هكا ديال الدجاج، توابل البهارات ديال الدجاج، ديال الحوت، ديال اللحم. ها هو هذا دابا ديال الدجاج، غندير منها حتى هي شوية، هي شوية، وغادي ندير البنات شوية ديال الثومه، بودره الثومه، ماشي بودره الثومه، ها هي. وغادي ندير شوية مليحة وغادي نرد البنات هادشي يبقى يتقرمل بشوية والعافية منقوصه وهو تيتقرمل. حتى البنات ملي انا رديت هذاك الشيء تيتقرمل، هاد زلافه الروز غادي نغسلها وغادي نديرها في هاد الكاسرونه وغادي نزيد عليها الماء طايب ولا بارد ولا هذا، وبحال زعما اللي درتو انا راه عندي دافي دابا غنكبو، وشوية الملحة وشوية زيت العود، شوية كيك، ونخليها حتى هي طيب في الماء، يعني طيب في الماء يتسلق. ها هي عمرت عليه الماء شوية زويت هاد العود وشوية مليحة، ونردو دابا يتسلق في الماء. قبل ما نقص منه الماء نزيد ليه يعني تيطيب كامل. بعد ما البنات هذاك شوية الدجاج بقى تيتقرمل ليا مزيان مزيان مزيان. انا دابا غادي نزيد ليه الثومه ونخليه يزيد شوية يتقرمل مع البصله. البنات كما تنقولها لكم شحال مرة ما باقيش ديروا البصله من الاول لا مع الدجاج لا مع الكبده لا مع كلشي، ما ديروش مع البصله من الاول كترجرجها. انا غندير هاد البصله ونخليه دابا يزيد يتقرمل مزيان معها، عاد نرجع. بحال هكا خاصو يكون بحال هكا قرمل. والاخوات دابا بعد ما تشحر ليا هاد الدجاج، هاد شوية ديال الدجاج شوفوا كيف جا، بقيت خليته كيتشحر على خاطرو. غادي تجي شوفوا معايا هاد اولا تدير 5 دراهم. انا حيت دايرة غير هاد القياس، يعني درتي وحده، يلاه هي طارت لي. نتوما لا درتو دوبلو المقادير، فهمتوا؟ دوبلو هادي يعني زيدوا هادي دوبلو، الا كثرتو الدجاج وكثرتو. غادي نكبها هكذا، كدير 5 دراهم، كنشريها محكه من المحلات التجارية، من واحد البلاصة انا سميتها المريس كنشري منها. ها هي كبيتها. غادي نزيد الاخوات القزبر، ها هي. غادي نزيد الاخوات هاد الروز اللي انا سلقته، خليته طاب وسلقته وصفيته مزيان، ها هو. اخوات جربوا هاد الوصفة، غير جربوها نتوما غير بهاد القياس. انا راه ما لقيتش بزاف وما لقيتش عندي صدر الدجاج بزاف، وجربت غير هاد شوية، جربوها نتوما هكا بكثرة. ايوا غنزيد البنات الصوجه، غندير فيها الصوجه. انا عندي هاد الخاطرة هي البنات اللي بغيتو تبقاو تشريو الصوجه شريو هادي، هاد الخاطرة زوينة بارك، كدير منها غير شوية. غنزيد البنات شوية البزار، شوية هكا، غير هذا غير في الاخير اللمسات الاخيرة، واحد شوية ديال زيت العود معلقه. ايوا البنات، ايوا غنمشي دابا نبقى نشحر هادشي هكا الميلونجو. انا كنشحرو فوق البوطه، غنشعل عليه البوطه ونبقى كنشحرو. ايوا عاد نتلاقاو. وها هما الاخوات دابا هاد الطبيصلات ديالي ديال الروز، ها هما وجدتهم، قسمتهم بالتساوي، كل واحد عطيتو طريفاتو ديال الدجاج من فوق منهم، وراه يا الاخوات هاد الطريقة لا تبعتوها الروز، عرفتي وليداتكم غادي يحماقوا عليه، وانتم كلشي غيحماق عليها كبير وصغير. المهم ها هي، شوفوا كي كيجيب ديك التعليكه، بقيت كنشحر فيه فوق البوطه، كنشحر فيه. وإلا البنات جاكم بحال نشف من الماء، ما لقيتوش فين تشحروا، تزيدوا واحد شوية د الماء. كان حدايا المقراج طايب، زدت فيه واحد الشغيمه د الماء وكنشحر بهاد التعليكه اللي هاد الصلصه اللي ضفت هاد الكريمة وهادشي. ايوا ها هو الاخوات، عرفتي كي واحد البنه تتكون فيه. جربوه وكتبوا لي في التعاليق، هادشي اللي غنقول. وجدت البنات حتى هاد البطاطا حتى هي كنقردها مربعات، هادو غير جوج بطاطات، هادشي كامل جوج بطاطات، قردت جوج بطاطات مربعات، درتهم تسلقوا في الماء مع مليحة، درت لهم شوية البصله، شوية القزبر، شوية زيت العود، البزار، شوية الملحة، صافي. وهاد التحلية كي قلت لكم، طاجين صافي راه طاب. هاد العصير ديال التفاح والبنان خلاص، هذا راه كما قلت لكم في الفيديوهات عندنا ديما fixe. ها هو غادي نكب عليه دابا الحليب ونطحنو. ايوا والصوبه والحريره والتمر، شوية الفاكهة، وهادشي اللي كاين. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. يجربوا البنات هاد التحلية على حسابي، هادي جربوها البنات. ها شوفوا كي تيتقلب الكاس، شفتوا؟ معتمدة عندي هذه الصراحة.